أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي فيما من كل
فبأي ربكما تكذبان متكئين على فرش متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي ربكما تكذبان الله أكبر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي